السلام عليكم البنات. اليوم درت لكم فيديو مع هذا الوقت اللي رانا فيه، مع الامراض، مع السعلة، مع الزكام، مع نزلة البرد. يعني يعني بارتو، يعني المرض هذا ماشي غير في الجزائر برك، راهو في العالم كامل. ان شاء الله ربي يجيب الخير ان شاء الله. آه، هذا الدواء هذا اللي درته ان شاء الله ينفع اي واحد مريض. هو نفع ربي سبحانه اكيد، احنا غير مجرد اسباب. هو سر طبيعي غير ضار. ما نصحش به غير مرضى السكري، الا في حالة ما زادولوش السكر يقدروا يشربوه عادي. هو من مكونات طبيعية جدا. كيما هنا انا درت هنايا زوز كيسان تاع ماء، باش كي يغلي يعني كي ينقص الماء ما يروح لناش كله، يعني يبقى لنا طرف. كيما كنت تشوفوا هنا درت زوز كيسان تاع ماء، ودرت معاهم الزعتر بعد ما غسلته ونقيته وغسلته. اها، كيما راكم تشوفوا. هو جد طبيعي، يعني ما فيش حوايج يعني كيميائية ولا اي حاجه. كيما تشوفوا هنايا عندي درت القرنفل والزنجبيل والخليجلان. غسلتهم حتى هما مليح ودرت هنايا كشور تاع القارص، كشور تاع البرتقال عفوا. والقارص هنايا قطعته، يعني دي ترونش درتهم. كيما هكا قطعتهم هكا برك، وخلطت كلش و وكنديروهم على النار كيما هكا. آه نخلوهم هكا و تغلي. تشوفوها بدات تغلي، بعد احسبوا لها واحد ربع ساعة ونحوها، طفوا عليه يعني كيما هكا. هاو بدا يغلي هنا، خليه واحد ربع ساعة كيما هكا ونحي. هنايا بعد ما صفيته، صفيته هنا حنزيد له السكر. انا هنا درت سكر زوز مغارف هكا كبار، زوز مغارف هذاك الطرف هذاك. زوز مغارف، واللي بقى هذاك شويه من بعد عاود كملته، يعني زوز مغارف بالضبط، زوز مغارف كبار درتهم. وهنا نقعدو نخلطو ونخلوه حتى يختار. يختار شويه برك، ماشي يختار يعقد بزاف، شويه يختار برك. وهنا بعد ما قادلنا شويه، جبت قرعة سيرو، يعني اي سيرو عندك، يعني من قبل كان فرغ وخلاص، يعني ما طيشيهش، اغسليه ونقيه وديروا له جافيل، ديروا له ماء سخون كالعاده، وباش نستعملوه في هذا الدواء ان شاء الله. كيما هكا هنايا نجيبي اي قمع يعني ولوحي باش ما تسيحلكش، ما تدلفقلكش حاجه كما هكا. وهذا هو السر تاعنا ان شاء الله. استعمليه في اي وقت، المهم ما يفوتش 3 ايام 4 ايام. اشربه وربي يشفي كل مريض ويبعد علينا هذا الوباء يا رب، امين يا رب. واخبروا بها اي مريض تعرفوه، واجركم على الله. وهذا هو الدواء كما القوام تاعو يعني. هنايا جربته وشفته في السكر كان مليح شويه مبيا. ربي يشفي اي مريض ان شاء الله يا رب، يبعد علينا هذا الوباء يا رب العالي.
مع السلامة.